شكرا للزميل هشام الخالسي. أصدقائي المشاهدين متتبعي بي سبورت، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في مباراة القمة هنا في استاد الكامب نو، أو كما عبر ثلة من عشاق برشلونة لأحباء باريس سان جيرمان. أهلا ومرحبا وسهلا بكم في جمهورية كاتالونيا. الانطلاق في لحظات بعد السلام شهير جدا هو نشيد الشامبيونز وما أدراك. في الذهاب 4 أهداف في تاريخ الكؤوس الأوروبية، في الأصل لم تتمكن الأندية الخاسرة ذهابا بفارق 4 أهداف من الترشح والصعود لقدم مرات فقط في عام 62 فريق ليك سوس البرتغالي. الكرة الأولى خطيرة صعبة، جول! الهدف الأول في لا الكرة دخلت، الكرة تحسب، الكرة هدف. لويس إنريكي بيستولير ولع المباراة هنا في استاد الكامب نو. أقل من دقيقتين باريس سان جيرمان يخسر ضلع من ضلوع الأربعة متاع الأسبقية، وريمونتاج وبرشلونة يبدأ مسلسل الريمونتادا بالفعل. 1-0 فريق برشلونة. البارسا في وقت الحديث عن الرباعيات، عن ذكرى الخماسيات، عن تذكير السداسيات، عن حكايات السبعيات السباعيات. انريكي بالراس، لويس سواريز يصعد لويس انريكي. 1-0 يمشي نيمار، يتقدم نيمار، يلعب الكرة دقيقة 9 في المباراة. نيمار على القائم الثاني، الراسية وماسكيرانو شاط الكرة خفير، والكرة بعيدة. البارسا يعاون تلك هذه والاخرى والاخرين. جات الكرة باليسار على يمين الحارس، تربنا على يساره، هم قالوها هم غنوها، ولكن الفرحة ما وصلوها. تبقى النتيجة في واحد من رباعية، واحد من رباعيات الخيام في رباعيات برشلونة من أجل فسخ اسم باريس سان جيرمان. 2-1 في الميستاي على فالنسيا. الراسية والدفاع والركنية، ركنية لا، ما زالت في الميدان. ايش تعمل كرة ما زالت في الميدان. الكرة مرة أخرى إذا فما حاجة البارسا في قادم الدقائق. نيمار يرجع الكرة نيستا ويسدد نيستا ولا يعبر. الأجواء الباريزية، أجواء باري مؤمنة للحظة، أجواء سان جيرمان مؤمنة للحين. هنا كرة أندرياس نيستا، لاجو كونت يسدد والكرة بالراوند. بيكي حط الكرة انيستا دقيقة 33 والحكم يقول ما فما شيء على نيمار. المباراة تتواصل خارج البارك دي برانس أوروبيا 2017. باريس سان جيرمان تعادل في الإمارات مع أرسنال 2-2. باريس سان جيرمان فاز في سويسرا على بازل 2-1. اكزامبلير نموذجي للفريق الباريسي. خطأ آخر، الأخطاء الفردية. ميسي يهرب، ميسي حط الكرة خطيرة والتسديد والحارس. كرة شوطة كانت من البيستوليرو من لويس سواريز ضيع كرة الهدف الثاني. ستكون نتيجة نموذجية رائعة جدا للبارسا في هذا المشوار في الشوط الأول في دور الثمانية. ترجع الكرة لفريق البارسا خطيرة. انيستا يقاتل بالدفاع، وجول انيستا الماجية، انيستا الماجيكو اندرياس في سفر، ولعت مرة أخرى في دقيقة 38. أي سيناريو كورزاوا، واحد في البداية والثاني مع النهاية. والشوط الأول كابوس لباريس، والشوط الأول فيلم رعب لباريس سان جيرمان. وبرشلونة يعمل شطر الريمونتادا، نصف الريمونتادا. أيوة، هدف من العدم، هدف صنعه، هدف خلقه، هدف أوجده. الراية أندرياس انيستا، شوف ماذا فعل أندرياس، والدفاع وكيف الإضراب. وكي تحبك الكرة تحب، والكرة ما تحب كان كبايرية كورزاوا. 2-0 للبرشلونة. الدريم تيم دي روتور، الدريم تيم عاد لأوروبا من جديد. بارتيزان بلغراد والريال مدريد في كأس الاتحاد الأوروبي. خطيرة للرأسية.
ورشة دفاعية، يمشي آخر كورة وآخر كورة تقطع مع صورة الشوط الأول على صورة مليئة بالتوهج والنجاح والتفاؤل والآمال للكاريوكا وللقلب السلستي ميسي نيمار، بينما كثيرة هي هواجس باريس سان جيرمان في نهاية شوط أول. 64% البوسيسيون للفريق البرشلوني، رغم أن باريس سان جيرمان يعتبر في العالم من الفرق الأولى الثلاثة الأولى في نسبة الاستحواذ، اليوم ما لقاش روحه في الشوط الأول. ما هي الحلول في الشوط الثاني؟ ما هي الخطة لإيقاف زحف كتالوني غير عادي من فريق بالحق أثبت في الشوط أنه استثنائي؟ زميلي هشام خالصي، نعود لحديث ما بين الشوطين في انتظار الشوط الثاني الحاسم. البارسا يتأمل وباري لديه قدرات العودة. زلاتان ترجع الكرة للفريق الكتالوني عن طريق لاشوكوند، يلعب لاشوكوند انيستا، هو نيمار. وماذا قال الحكم؟ ماذا قال الحكم؟ مش ممكن على كرة، مش ممكن على كرة، فيها نقاش كبير. الظفر الالماني، الالماني هبلنا، الالماني جننا، الالماني قرر هنا مناوشات وضربة جزاء بنالتي للاف سي برشلونة. ماذا يحدث في قمة الكامب نو؟ ماذا يحدث في السهرة الاستثنائية؟ ماذا يحدث في الليلة التي افتقد فيها بدر وقمر باريس؟ حقيقة مباراة التاريخ لبرشلونة. ويمشي ليو ميسي قدام تراب، ميسي وتراب وجول جول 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 دي لاس برشلونة. الترسيرو انريكي، التروازيام يا امري. 3-0 البارسا، 3-0 برشلونة. التغييرات مفروضة، التغييرات حتمية، شطر الفريق غير موجود اليوم. هل اعتقد الفريق الباريسي في الترشح مبكر؟ مش ممكن. الهدف رقم 11 عن طريق ليو ميسي في ابطال اوروبا 2017، هدفه 94 في الشامبيونز ليج في المشوار و97 قاريا بكل المشاوير. الثالث يا جوردي ألبا. اللعبة تتعب باري، اللعبة تهرب يا باري، وبرشلونة يقرب. لمسان على فكرة بهدف لويس سواريز في الشوط الأول، وصل عدد أهدافه في هذه التمبوراد هذا الموسم 75 هدف. باريس سان جيرمان للصمود ولضربة القاضية، لابد أن يسجل إذا يحب يمشي ربع نهائي قدام بارسا غير عادي. كامل تراب، موني، كورتزاوا، ماركينوس، تياغو سيلفا، رابيو، ماتويدي، لوكاس مورا، دراكسلر، فيراتي ودينسون كافاني. كرة خطيرة، كرة خطيرة عن طريق دراكسلر، دراكسلر عدى دراكسلر. تير شتاغن، تير شتاغن يقطع حتى إمكانية الكرة، لكن نرجع الركنية، نرجع الركنية بإشارة من المساعد، بتأسيس من المساعد على أنها كورنر. أول ركنية لباريس سان جيرمان، انطلاقة قوية، شكله إمري فهم الدرس، وإذا باش يكمل بخطة الشوط الأول يخسر 4 و5 بالمرتاح في المودة بالسقوط، ولكن ليس بعد. جول! مش ممكن كافاني، مش ممكن كافاني، وهذا ما يلام عليه باري ومدربه إمري. هذا السلاح الدفاعي، هذا الخط الدفاعي، لأنه سان جيرمان لو عمل سيناريو بايرن ميونخ ومشى لاتاك وعنده القدرة في كل لحظة يحط البارسا في الركن ويسجل، لكن هو ما عملش هذا السيناريو. كان واضح انه امري الاسباني بطبيعته يعرف برشلونة، يعرف برشلونة. امري يتحصل على الفاينل فور لبطولة الشامبيونز ليج للشباب. كرة خطيرة، جول! كافاني، كافاني السفاح، البيستوليرو إديسون، إديسون البطيخة وليس بطيخة. كافاني ما طلعش بطيخة يا رجالة. 3-1 إديسون كافاني. الفرحة اتنقلت، الفرحة بدلت، تغيرت. مش ممكن على هدف، كرة قاضية هي اللي يستناو فيها. إمري المسؤول على وصول النتيجة ل 3-0. إمري هو المسؤول، لأنه الفضل لعب وركل الدفاع، واللي يركل الدفاع عبارة انتحر، عبارة صح على وثيقة أعدامه. بالراس، بالراس، كرة تمشي ماركينوس والكرة تتشاط والأروع فوق الجدار. جيبها يا شتاغن، جيبها. الدار شتاغن يقنع ويقتنع ويقر بالطيارة الأوروغوانية. ابن السلست كافاني، كافاني
يسجل، كافاني يسجل، هالمر ليس بعد، لكن البارسا يحتاج 3 أجوال. هذا المجنون الكتالوني قادر على الثلاثية. مري يلعب على الثاني، الآن المساحات، البارسا يلعب وين وممكن ينهار بدنيا، ممكن ينهار بدنيا. هرب كافاني جول، خلص ما خلصش تير شتاجن ب7 أرواح. كافاني يساوي ملايين. هذه الهربة فماش اوفسايد. بيكي يتعب، كافاني يمشي، الطيارة يمشي، الجاكوار يمشي، الاباتشي يمشي، كافاني يمشي حتى المشي للهدف الثاني للعب. باريس سان جيرمان ترجع روح الذهاب، الجرينتا بتاع الذهاب. هدف كافاني عنده وقع السحر، والكرة ترجع للرابع يا ميسي. أردا ترى جول على الخط من كرش الحوت طلعها من كرش الحوت. يمشي كافاني للمرة الثامنة يسجل باريس سان جيرمان، وسجل في كل المباريات الأوروبية هذا الموسم. يمشي ميسي حطها لا وكاد يشعل الربع ساعة الأخيرة. على فكرة برشلونة للمرة 15 يلعب ضد فريق فرنسي في الكامب نو، وفي ال15 ماتش تذوق من شباك الفرنسيين 15-15. هذه الكرة من ليو ميسي، تقريبا أول تسديدة على المرمى من ليو ميسي، لأن المخالفات تقريبا مشاتش فيه. يمشي نيمار حتى يا ولد يا سامبا يا الكاريوكا دي جانيرو. ما هذا من أين لك هذا؟ من أين تعلمت هذا؟ وكيف تسأل عن هذا وأنت ابن الكوبا كابانا يا الكاريوكا؟ سامبا دي جانيرو رابع لا تقرأ لا تكتب، كرة تدرس، شوطة تتعلم، كرة فنيات، كرة مهارات، كرة وحدها تغني، كرة ترقص السامبا، كرة تقول له هاني جاية يا تراب، هاني جاية في الشاشة. ميسي خطيرة، مش ممكن ضربة جزاء، إنه الزلزال. الخمسة تقرب. يا الله ماذا يحدث؟ يا الله على الكامب نو، يا الله على لياليه الملاح، يا الله على ليالي أسطورية. 4-1 ماركينوس لن يلعب الدور القادم حاليا، حتى في ال5 يلعب الربع النهائي القادم. ولكن إذا يجي السادس حقيقة لا حقيقة لما سيحدث لي هنا في الله. ترجع الكرة، تمشي نيمار، يمشي البرازيلي نيمار، جول ديال فوتبول كلوب برشلونة. 5-1. لولا كافاني لحد الآن قلت لكم لو لم يسجل باريس سيغادر، لأن البارسا سيسجل 4 و5. 5-1 ولعت، شعلت يا ناس، شعلت هنا في الكامب نو. مباراة للتاريخ، مباراة للهستوريا، مباراة للإستوار. نابليون بونابرت برشلونة. ما سافرش الحكم، ما زاد كرة، هو نيمار باش يضرب، نيمار يوزع، نيمار وجول. مش ممكن. البارسا يقلب الطاولة. دقيقة 87 النتيجة 3-1. البارسا يحتاج 3 أجوال، فعلوها جمهور الكامب نو، جمهور البارسا في الكامب نو. الريمونتادا دي ستوريا، الريمونتادا أنطولوجية تاريخية. 6-1. يا الله على زلزال الكامب نو. هل أنا ما زلت فوق كرسي أم سقطت؟ هل أنا ما زلت فوق الكرسي أم تحت؟ مش ممكن ماذا حدث بالكامب نو. البارسا بطل أوروبا، الفريق الذي يعود ب4-0 قدام PSG لن يخرج بدون لقب الأذنين يا أندري. شوف الكرة الأخيرة، فماش تسلل، ما فماش. هنا الصورة، شكله خرج في السليم. الهدف السادس، من سجل هدف التاريخ سيرجي روبرتو. من يعرف هذا سيرجي روبرتو؟ سجل أغلى كرة في مرمى تراب
ووصل ببرشلونة للكوارتر فاينل. مش ممكن. هستيريا يا سادة، هستيريا يا سادة. المستشفيات في كاتالونيا ستشتغل الليلة كثيرا لأعصاب مشدودة وأمراض شديدة متكررة. ماذا حدث يا سويكان؟